بجد؟ مثل لي كده رجلك بتوجعك. اه يا رجلي. اه شيب وبعد كده حطها هناك. هناك فين؟ هناك على الرف اللي هناك ده. اوكي اوكي. مين شفناه الرجلين بتوجعه؟ مثل لي كده رجلك بتوجعك. اه يا رجلي. انت فين؟ فين صاحبتك؟ هي ديت هي ديت. انت عارفهم ولا اعرفهم؟ ولا تعرفهم؟ اه تعالي نرقص انا وانت يلا. يا حلاوة. اي والله. الله عليك. بقول لك ايه؟ عايز ايه؟ ايوه ايه؟ بعرف ارقص كمان. طب نرقص كده؟ اوكي. ايش يعني انا؟ انا هفرحك. قول اه. شكلك تطلعي هنا وتجوري. دكتوره. يا سلام، اكشفي كده عليا.